الى موكب شهداء قوة مكافحة ارهاب بابل. كل الشكر والتقدير لكم. الله يحفظكم ان شاء الله ويعطيكم الصحة والعافية. نسأل من الله ان يحفظكم. هكذا تكون الغيرة العراقية. يستحقون الترقية، يستحقون الاكرامية. تحياتي للجميع، وامنيتي اصير وياكم. هاي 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 هاي، بطلابة احنا المانغ، بطلابة احنا المانغ، بروجة خلينا الدم، روجة بروجة خلينا الدم، هاي البشيلة خلينا الصد، خلينا صد، خلينا صد، خلينا. قاعد شوف اهلك مكسورين وفرحانين، قاعد شوف اهلك مكسورين، قاعد شوف اهلك، قاعد شوف اهلك. هاي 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 هاي، اشتاقينا يا ابو القناة.